رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره. والفلك تجري في البحر بأمره. والفلك تجري في البحر بأمره. في البحر. في البحر. بحري नहीं بحري. في البحر. في البحر. والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. أن تقع على الأرض إلا بإذنه. إن الله بالناس لرؤوف رحيم. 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 وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم. ثم يحييكم. إن الإنسان لكفور. إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه. فلا ينازعنك في الأمر. وادع إلى ربك. إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم
يعلم ما في السماء والأرض ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم وما ليس لهم به علم وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ضعف الطالب والمطلوب
ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز عزيز नहीं عزيز फिर से पढ़ें إن الله الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير وافعلوا الخير وافعلوا الخير لعلكم تفلحون لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج फिर से पढ़ें من حرج هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم
ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير فنعم المولى ونعم النصير. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.